تزوارا ني غادارو بكري السبطار كان تقيمن باسكو تواشولتينو فاك نزران كيني ماشي تواشولتينو كان تموت القبائل وتسالونا راه مدنا في مدور تنسن كوني مي يموت غورنا يون دي تواشولت في كوال ما جاد لا فوتو تفضي جاد الطاس اسكوزنا كي نقولها شويه ميزيك باغ اكزومبل كيني فافا وساعي غير ودي يقمش ما فافا ناس كيما ناس كويتنو كيساعد تي السوثاني بفات موتن داير نروح نساعد شو ديقيم دونك ني الروينو شكرا كدو غانا ديرن دي ثمورت ودعني كتوزرينا راه مكدره كيني زيك وقبل داس الالمان دونك ني غادجا كرا باش تزرن باسكو كخدمينو يفكيرا اخودي وكنس نمسلي خص القايث مكدران كينو سند روحها على الالمان دونك ني غادارو كرا دي ثالثني كان ميدرا دي ثمورت وقدو حالا ما باسكو سكوس ميدرو لنا الوسا درني دي زرنا بوبر شويه لكن ديوتي السنه كما كني دني ما كن خدمه تروحوا غطاس تفغ سي الالمان تسلت في سلاثه من وخود نخدمينو ساعد غادي ثمور النظام دونك ساعه راه ناخذ النظام نمسلي غطاس وديرنا طاسيدي بين كاروينو وبدل 18 سنه فرنسك خام كل يوم داريدا دونك ني غير قادر دارو شويه مي وغمين غارا دارو ادريس فكذا يوث في السنه دعني كات ني غد سكود ولا شويه تسهرون ثواشولتينو دي ثمورت وكذرو منو ولاد ويدا كيتيدير ندي ثمورت تسعون شويه باسكو فغا كان دارو في الليل غا دارو شي في مولانينو دونك كذا مزوارو دي ثواشول تاع هارون ثرا داني كتيس ثلاثه مرات تسعود راو براو ماشي مراو مواجع باغ اكزومبل الليس مي ماليا تروحوا سي الدور تاع الدور تروح تسوى سكوينات سي الجاردين دونفون من بعد ما تدوادي طوموبيله ماذا خام تسقسايد شو تواكي يمشي وين كي تكون كيني غليد هو واش تقبالي ذاك شو الدنيا ذاك هذا شو ذاك الواكي نتمسلايا بري بون انت الزميره راه غتزار اكزاكتومون مكدران كاين بسم الله 6 7 8 سكواسن انت هذا دي ثلاث نساء عاود انت 6 7 سكواسن 5 6 سكواسن دونك مالا تستقسي ماس فكرا نتالوف تستفهم مالا تستقسي جداس فمطوطين مونيكا ستر دين لك ما يتستقسي ادمود اون كاستيون تستقسيني يلها هو الماني ماشي لك ماليتيني باغ اكزومبل سميت كشمضارو غرباز ذا شو الكادو كيكتبو ديما كم كيكتبو يما كاردينا سي لي كاستيون تيبيكمون هو الماني ذا غلانت يعني كتمثال ندوز زمر راه تحكو ام كتلعب شنو تميل داقرو اش ميل ستي سكواسن ندا صعب هذه موراسن كذا الكيرا لورا يا سكيدفا نغاس بدلا سنتل السوجي تدور هكا وكا انا اسيا مالا الى قياد خدمه كرا شفايف انت كلت تنوزون يدريس كاكي غوردان مشطح تمدون تني الجود نسن يتشور دي استقسيين باغ اكزومبل يون وغرودي غادي الزهر عندك لو جديس اش خدم جديس اش غربز يخدم جديس اكسيتيرا اكسيتيرا مي مقران كاين لي كاستيون فات ماشي نو هكا قال لي واش غير دار غني غاسي الملقا تورا دارو فرات فوق ثوري لقا دارو مي مقرث تغار تيكوال دارو الا انت كتقصحن شويه في الزميرات نتغار ثورا كما كتسعى 6 7 سكواسن سما تاوض 18 تنتغار تزر شو مكي لا جدس شو دونك ماشي دوت نسبا قلان يصودن اردينا بي سي زيك كيني تساروغ سواطاس نتو ثلاثين متساروغ على 36 دونك ورجين اللي ترانكيل امشي يعني يديروا 36 كيس فرنسي ست المان ست انجليزي ستين سويهن مثل ثنين كيني ولا شيت تدير كيني اللي كان استل ان اوبجي سيتادير الزمر تيبغى يتعرض ماسك يتعرض ذا غارسي ولا ذا غارسي وزكاينه يتعرض شابون سوفلي يتعرض ذا قليت زكاينه يتعرض ذا يدي سيتادير بان غير هذا شويه دونك
باش هذا الشوك إلا قد تصاوب يسمى إلا قد تصاوب تثليث التثليث بغا دارو دونك توعرية طاس باسكو سمي بدا قهرة عدا 60 65 سكواسن دونك نورمالمون ماشي تسالي تقول مدن توثلايين مي هي تما كان تمثلت النف ماشي النف نيتا وين الوسيفة النف نصح هي تالفت النف ني غاسي إلا قد نبدا دونك لي ريزون كي توثلايث أدي جا كرا أدرا غير تقسيين بديا غتسالو يوعر أطاس شكون تيكون دارو 17 3 زكاين تنشرقا ويعجبنا بغا عاودها كنا مي بضاغ ثورو زرا غير مكرا ديفاغو دري ساكيت مدور تاكي ما يعجبني مدانن باسكو تزوارا وقيلا نيغتي ما تعاودها كومام وكمين غير ثارو يوكلنا تغرني مدانن يفغني توشولت تدير دروم لا فامي عمري ويد ديك وخامنا يقراونو براونو ديني تحبسها سي بور سا ابري مي فدير تسالو تتساويد ثا زمرا كيني مي يبضغ وريا فوكات إلا قال ديني غاوري كي فوكات حبسها وغير دارنا باسكو لازم فوكولاش زمرا كمل غتسالو هي ما أنا ما يبضى أنشتيدات تيران وري غير كان فلي لانت الطاس ديك ولد تمسلايا في تمتسينا مازال الطاس ديال سيقول مدانا تيصقم لانت تلوفان يضران ديال الكيراني غف تيلاوينا ونكونو تمسلايا فلاسنت نيغ كينا دينا خير فلاس ني غادي ني غفكرا نتلوفا الدراغ وتنتظرينا راه ميم با تواشورتنا باسكو كاين الزي كيتفاس كوخام بومبارديو خامنا فروح على ليسي على الالمان سكواسنا راسا ولغا غاتمر دونك دير غير اون رياليتي ما داك الصدى وخذني ني موراس ودير غير الطاس دي تدار سين غير الطاس ني مدان دونك اين الدراغ كيني تدير غير كتواشورتي الوزران وكل شو الدراغ اكسيتيرا طاس نتلوفا الدراغ وتنتوري ما وتنتوري غير روحنت كرا نتنقضين يتسبينا الى قتيمتينا اتكس كرا نشكل كرا نسناسي يشدنا لا غنا يشدنا غني يسنا كوال نتسوشو على مزمر راه نينيا وال يعني دوال نتوسنا سيونتيفيك مودع دي زيكزامبل مودع كرا يمديان النظام دي ثمورا لوروب وقت قاد يوزان وكل تمسلاين في السنتاجن ولاش ديك السنه العيب ولاش ديك السنه كوكري رمورتنا مثلا تقاض السيس كتشيني ذي مسخصار كتشيني ديال رمضان فينا الا قد تنكس يوث ماشي سوعه كو زاد نزل النار مي بالك كثيره زعما راه تعاون هو كاين وين راه تيغرن بلوطار نيغ السلامه يمدلنا كاملك الدارون ديك التسمى مي تسمين ماشي تسميني من ساعه الزال مي تسمين نوزال ما راه يقدود النظام مولانا تمطوثينو تفض الغورس تاكوس نجد سميت الزواج تدير تاكوس غورس 175 سكواسن نكوني يموت ولا زكاين نتسوت بغير كادمثا هذه يمثو خامت مسنس لزكاين نو بغير هذا يليسن ممي ورزايا يكون وي زرا كان يسد سيوت نتمر تقارناس دي كابيلا هذايا دونك كثر ما تطفوينا تصرا دا شوي يرنو راد جدي دليس ماشي ما راد جدي دريمن ما جدي دريمن نغن فلاسن مي هاد ليس نسير انا فلاس هاد ليس هاد يرسدي لانه يكفو يارا لانه يتسنو زارا تدير دجل خيرا يسعى زال ما يدي تاويري دريمن ناد السلامه دارو كيمدانا وين زمان ديالو نصبط راه ديالو باسكو اشوغر نبدا نكر الا ديال الشك نونكر شكون نورياره يمزورنا غرورينا مولا قال نتسرو كان ورورينا نكوني وغرينا تفرا نكوني نغرا ديك الزمان راه كدارو السبطار تيدجا ترى ما تقرن
مي بالك هذا في النكرديس دونك غادي نكذا مزيان مي تمودو حتى بغست يويدك يسعى شويه الحير يسعى نسي شويه الوخود يسعى شويه بينات توثلايت السنه دارون ما الا نورا استقبالي داني كذا دينا ولاش دا شوك باسكو لو كان يورا سانت اوغستان لو كان يورا ستيفينا يسوى النظام دينا مشاكل ياسا ما رانس الله صلاتيني صلاتا ان كوني مزورانا قولوا لنا باسكو غارينا راه ميتورونا با ديكسكوز تو انت فردي سبيول نو اكسكيوزز اذا قال نزار زدت اذا قال دارو مي مسايا دي حريش نو رياليتي الا وحريش نتو دارت دي الكيرا الا وحريش نتو دارت مي تفوك الكيرا الا وحريش نروح على الالمان باسكو حريش الالمان تاغوري ديال الالمان ثوغالي نار ثمورت حريش النظام الخدمه دي ثمورت يمكن تقال تقبيل لا ديسيبسيون تدير تروح باسكو دي تالي ثني وين يفوكن تاغوري انجينيور نا ارشيتكت انت تبغوض دي ثمورة تبرنيت ديك ثين نستمزورت مي فوك هكا نروح غير ثمورت داير نتغمر ولا ديون رار وديك دي قيمه دونك توغالي نار ثمورت دا حريش تاع نيكات الخدمه دي ثمورت لي كونديسيوني لو اف ال ان يكشف داخل لوزين اكسيتيرا حريش نيضنا بري توغالي لنا الالمان باسكو عطل غير ثمورت خدمه 5 سكواسن كونتراكتويلمون الى قيد قيمه دينا 3 زون خدمه غاملك مثمطوثينو نخدم دينا بري نواجد بعد نبدا ثم الدورت النظام ديال الالمان رمي دساس سو خمنت مسني سواين دي ضرنا بري اكسيتيرا اكسيتيرا إلا قيا هاد بديغ وقبل دلاله غثيره باش اساو غطاس بوكود انا سفاش كثر وكاد دوكي غير زي كثيره دي جوفور سي ان اكسبلوا ميوري كان استقبالي مي ما الا نبغى نسحبي برفو غرفنا الا كان روسو تريتنا هي با ولا شو نريد نظام تفرق غير ثلاث فوق هكا